شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صلى الله عليه جل جلاله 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 شهر الصيام لقد كرمت نزيلا ونويت من بعد المقام رحيلا وأقمت فينا ناصحا ومؤدبا وشفيته من بالفؤاد غليلا نبقيك يا شهر الصيام بيد معن تجري فتحقي في الخدود صؤولا أسفا على الأمس الذي أواتنا وسميعه فلا يزال حميلا شهر الأمانة والصيانة والتقى والفوز فيه لمن أراد قبولا تبقي المساجد حسرة وتأسفا إذ عطلت من أمسها تعفيلا فيه الجنان تفتح لقدومه وتزينت بلدانها تحفيلا وتفيأت أشجارها بسلاحها وقطوفها قد ذللت تذليلا والحور للصفام يشتقن اللقاء والوصل والتقريب والتعجيلا والنار يغلق بابها من أجله إذ زاره رب العلا تبجيلا والمارد الشيطان فيه غدا عن سائعه مستفدا مغلولا طوبى لمن قد صح فيه صيامه ودعا المهيمن بكرة وأصيلا وبليله قد قام يختم ورده متبتلا لإلهه تبتيلا يرتاح فيه إلى الخطاب وقد غدا يتلو الكتاب مرتلا ترتيلا يبقي لفرقة شهره أسفا على تقصيره إذ لم ينل تحصيلا شهر يطوف على الشهور بليلة عن ألف شهر فضلت تفضيلا هي ليلة مستغنم أوقاتها وتنزلت أملاقها تنزيلا يا فوز عبد من رآها
सल्लल्लाहु अलैहि जल्ल जलालुहु। है दुनिया आज कल हैरान परेशान, हरे तरफ इंसान बने हैं लोग जिद्दत के नशे में।